السلام عليكم شباب. اذا صادفتك هاي الحالة، الكوكتيل لاف راسه على ظهره، يعني يعرف انه تقريبا بداية مرض. هذين اثنينات نشوفهن، هاي الفحل ونثية، اعرف انه هذا بداية مرض او اجهاد، اما اجهاد او بداية مرض. انه ما يلفن عادة راسا هيك يعني الا يكونهن تعبانات. فعلاجهن كبسولة تتراسايكلين وفلاجيل سائل. تتراسايكلين كبسولة واحدة على نص لتر مي، وفلاجيل سائل 2 سي سي على همينة نص لتر مي. انا قلت يمكن اي نص لتر مي، واكتيفيد 1 سي سي على نص لتر مي او 1.5 سي سي. وانا بخدمتكم. تعطي لمدة 3 ايام الى 5 ايام، يوميا تبدل المي مالتها.